خليني أقول لك قصة سريعة. تخيلي بنت دايما تحاول تكون لطيفة مع الكل وتوافق على كل طلب وتبتسم حتى وهي متضايقة، وتقول ما أبي أزعل أحد أكثر من ما تقول أنا مرتاحة أو لا. الناس يحبونها بس بشكل غريب، يحبونها وقت ما يحتاجونها بس، لكن وقت ما هي تحتاج أحد فجأة الكل مشغول. ومع الوقت تبدأ تحس إنها مستنزفة، مو لأنها سيئة، بالعكس، لكن لأنها ما حطت حدود لنفسها من البداية. وهنا تبدأ تفهم إن الطيبة اللي بدون حدود ما هي قوة، بل هي استنزاف.